يحب يخدم يخدم، جيب من الهند، جيب من المغرب. بس كاين حوايج ما يحبوش يخدموا الجزائريين، نقول لهم ما هي كتولي compétition. فهمت دريس؟ أني نلحق.